السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفات جديدة مجربة. موضوعنا لنهار اليوم هو عن الشامات أو الخانات أو حبات الخال. الشامات ولا الخانات كاين بزاف منا اللي يحبوا الشامات هذه ويعتبروها رمز للجمال وتزيدهم رونق وبهاء وتزيدهم جمال، بينما كاينه فئة من الناس تحب تتخلص منها لأنها تجيهم ممكن في أماكن غير مرغوب فيها وتأثر على نفسيتهم. تقدروا تتخلصوا من هذه الشامة عند طبيب جلد بإجراء عملية صغيرة تستغرق 10 دقائق، يستخدم فيها لانستيزي لوكال مخدر موضعي. بعدها يقوم بالخياطة أو لصقة طبية، كما تقدروا ينحيها بالليزر، كما يقدر أيضا أنه ينحيها بالكي. وكما تقدروا تستخدموا وصفات طبيعية من المنزل. أنا اخترت لكم وصفات طبيعية مجربة ووصفة تقليدية اللي نستعملوا فيها الخيط باش نتخلصوا من هذه الشامة، راح نشوفوها في الفيديو. وقبل ما نشوفوا هذه الوصفات نروحوا أول شيء نشوفوا أنواع الشامات، وقبل ما نشوفوا أنواع الشامات ما تنسوش تحطوا لي لايك ونبداو في الفيديو. الشامة قادر تكون مؤشر لسرطان الجلد، عافانا الله وإياكم. كيفاش نفرق بين الشامة الحميدة والشامة الخبيثة؟ إذن الشامة الحميدة تتميز بأن شكلها مدور والحوافها متماثلة. إذا رسمنا خط في منتصف الشامة راح نلقاو تناظر في الحواف، بينما الشامة الخبيثة في العكس تظهر الشكل غير متماثل، وإذا رسمنا خط في المنتصف راح يكونوا غير منتظمين ويكونوا الحواف الثاني ما مش منتظمين. الشامة الخبيثة شكلها مشوه وغير مستدير. لون الشامة الحميدة عندها لون واحد اللي هو البني أو البني بدرجاته، أما الخبيثة فهي متصبغة بأكثر من لون. الشامة الحميدة لا تسبب أي نزيف أو أي إفرازات، بينما الخبيثة في العكس ممكن تسبب بشعور بحكة مزعجة أو نزيف أو قشرة. عرض الحجم وقطر الشامة الحميدة يكون أقل من 6 ملم، إذا كان أكبر فقد تكون خبيثة. لون الشامة الحميدة قد يكون بلون واحد فقط، بينما الخبيثة حتكون بعدة ألوان، قد تكون بلون أسود أو رمادي أو أحمر أو أبيض أو حتى أزرق. في هذه الحالة يجب استشارة طبيب الجلد فورا. أول وصفة حنستخدموا فيها خل التفاح. خل التفاح عضوي مش مبصر، لأنه غني بالأحماض العضوية، من بينها ماليك أسيد الذي يعمل على إذابة هذه الشامة. كيفاش نعرف أنه هذا الخل التفاح عضوي ماهوش مبصر؟ أول حاجة الخل التفاح المبصر هو اللي فات على النار، بينما الخل التفاح العضوي ما يفوتش على النار. بكل بساطة كيفاش نعرف بلي هذا الخل التفاح عضوي؟ نشوفوا فقط أسفل القارورة نلقاو هذه الشوائب، نلقاوها هبطت لتحت، هكذا نعرفوا بلي خل التفاح تاعنا عضوي وغني بالأحماض العضوية. وباش تعطيكم الوصفة نتيجة لازم تستخدموا خل التفاح عضوي كما وضحت لكم في الفيديو. هذه الماركة اسمها الترياق، مصنوعة بغرداية. إذا البنات نفوت مباشرة في الوصفة. والطريقة البنات راهي معروفة منذ القدم، هو أنك تغمسي فقط قطنة في خل التفاح وتحطيها مباشرة فوق الشامة وتحطي عليها ضمادة طبية، المدة الزمنية اللي تخليها لمدة ساعة، وتكرر العملية 2 إلى 3 مرات في اليوم. بمعنى الشامة لازم ديما تسقيها بخل التفاح هكذا باش تنشف هذيك الشامة وتتنحى تدريجيا ويصبح اللون تاعها فاتح، والزوائد اللحمية تذوب مع الوقت. هذه الوصفة البنات نداوموا عليها لمدة أسبوعين هكذا البنات، ونديروها يوميا 3 مرات في اليوم، بمعنى ديريها ساعة وتنحيها وتزيد ديريها ساعة، هكذا 3 مرات باليوم. الوصفة الثانية راح نستخدموا فيها البصل الأحمر. علاش البصل الأحمر؟ لأنه يحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة المختلفة بالمقارنة بالأنواع البصل الأخرى، كما أنه يحتوي كذلك على مادة الكبريت. إذا نحتاج إلى قطع صغيرة من البصل قطعناها إلى مربعات صغيرة بحجم الشامة. إذا كانت الشامة كبيرة نقصوه بحجم أكبر من هذا الحجم. إذا جبت علبة صغيرة ونحط فيها كمية فقط من البصل هكذا بهذا الشكل، وناخذ كمية صغيرة فقط اللي حنستخدموها كما راكم تلاحظوا، ونضيفوا عليهم خل التفاح
هكذا بهذا الشكل، يعني نغمروا هذاك البصل بخل التفاح هكذا جيدا بهذه الطريقة. من بعد نغلقوا القارورة تاعنا ونحطوها في مكان مظلم لمدة 3 أيام هكذا حتى يطرى معنا هذا البصل. نجيو دركا لطريقة الاستخدام. نتوما خليوه لمدة 3 أيام في مكان مظلم ومكان جاف مثل الخزانة مثلا. من بعد تستخدموها. أنا استخدمته مباشرة على جالة الفيديو باش تفهموا الطريقة. إذا البنات نحكموا هذه القطعة تاع البصل ونحطوها على الشامة ونحطوا عليها قطعة قطن ونحطوا عليها كمادة طبية. هذه الطريقة البنات تستخدموها يوميا وتتركوها لمدة ليلة كاملة. تقدروا تستخدموها في الليل، خليوها لمدة ليلة كاملة وراح تلاحظوا النتيجة ولا تلاحظوا الفرق. راح تذوب هذيك الشامة تدريجيا وراح يصبح لونها فاتح. الوصفة الثالثة راح نستخدموا فيها زيت الخروع. زيت الخروع من الزيوت العميقة، عميقة التنظيف للبشرة، مضاد للبكتيريا، يخفف حبوب البشرة خاصة الشامات وحب الشباب. نقدروا نستخدموا زيت الخروع وحده كما نقدروا نستخدموا زيت الخروع مع بيكربونات الصودا. زيت الخروع يعمل على تفتيت حبة الخال والزوائد اللحمية، يعني كي نديروا زيت الخروع وحدها يوميا نطبقوها يوميا راح تتفتح هذيك الخانة ولا هذيك الشامة، ومع الوقت راح تذوب لنا هذيك الشامة ونتخلصوا منها. هذه الطريقة الثانية البنات اللي شاركتكم بها هي أن نحطوا كمية من بيكربونات الصودا أو بيكربونات الصوديوم ونضيفوا لهم قطرات من زيت الخروع ونخلطوهم هكذا بهذا الشكل حتى نتحصلوا على قوام كريمي. من بعد نحطوه على الشامة تاعنا. وقبل ما نطبقوا هذه الطرق ولا هذه الوصفات لازم نغسلوا الوجه جيدا او المنطقة اللي فيها الشامة نغسلوها جيدا نظفوها جيدا. من بعد نطبقوا عليها الوصفة. كما لاحظتم البنات حطيت قليل من الوصفة، حطيت عليها قطن ونحط عليها ضمادة ونخليها لمدة ليلة كاملة. والوصفة هذه نستمر عليها يوميا لمدة 2 أسبوع وراح نلاحظوا الفرق وراح نتخلصوا من هذا الشامة. والكمية المتبقية من هذه الوصفة نقدروا نحتفظوا بهم في قارورة زجاجية ونحطهم في الثلاجة ونستخدموهم عادي. الوصفة الرابعة هي عبارة عن طريقة تقليدية تسقط فيها الشامة أو الزوائد اللحمية بدون جراحة. راح نستخدموا فيها خيط لتنظيف الأسنان، راح نلقاو عند الصيدلية بطبيعة الحال. إذا مش متوفر هذا الخيط لتنظيف الأسنان راح نستخدموا أي خيط عادي، المهم يكون نظيف يكون رفيع يعني رقيق. بهذه الطريقة الشامة رايحة تنشف مثل حبة الزبيب، لأنه الدم اللي يدفق لهذيك الشامة راح يحبس عند العنق تاع الشامة وبالتالي رايحة تنشف وتذبل وتموت. والطريقة هي أننا نربط الشامة بالخيط عقدة أو عقدتين. الطريقة راهي مؤلمة لكنها جد فعالة وسريعة. رايحة تسقط هذيك الشامة أو الزائدة اللحمية. راح نلاحظوا بلي العنق تاع الشامة صغار بينما الفتحة تاع العقدة اللي عقدناها تاع الخيط حت كبير. في هذه الحالة راح نزيدوا نديروا خيط واحد آخر ورايحة تسقط الشامة أو الزائدة اللحمية بعد ما تنشف مباشرة. كما كاين وصفات عديدة ومتعددة، وصفات طبيعية أخرى نستخدموا فيها الثوم الأحمر ولا نستخدموا فيها الألوفيرا. كما كاين وسائل أخرى اللي هي الكي نكويوها بالحبة تاع القرنفل ولا بالعود الكبريت أو بالعنبر. إذا هذو كامل الوصفات البنات طبيعية ومجربة، إلى أننا لازم نستشير الطبيب هكذا باش نتأكدوا ونقطعوا الشك باليقين ونتأكدوا أن هذه الشامات هي شامات حميدة ماهيش السرطانية. من بعد نخوضوا التجربة تاعنا ولا من المستحسن أن ننحيوها عند الطبيب. وهنا حبوباتي لحقنا لنهاية الفيديو. نتمنى هذا الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.